السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الجزء الأخير من سلسلة تصحيح امتحان كونتابيليتي ديال البكالوريا 2019 الدورة العادية. Donc l'analyse comptable. Pour la réalisation de certains travaux d'analyse comptable relatifs à l'exercice 2018, l'entreprise commerciale vous remet les documents et informations ci-après. Document numéro 1, données de l'exploitation, attend un tableau de la capacité d'autofinancement, la CAF, l'annexe numéro 4, attend un tableau عاوتاني ديال l'amortissement وهذا. عطاونا extrait de tableau des provisions وهذا. عطاونا extrait du compte de produit charge و les informations. عطاونا document numéro 2. donc فيما غنحتاجو شي حاجة غادي نمشيو لها. Le travail à faire. Donc هنا قال لك compléter l'extrait du tableau de la capacité d'autofinancement اللي كاين في l'annexe numéro 4. donc tableau كان على هذا الشكل هذا هو هذا ديال لاكاف. دونك هنا هذا هو لاكاف. دونك هذا هو لاكاف ديالي. عطاونا الريزولتا د ليكسبلوطاسيون، عطاونا دوتاسيون خصنا هادشي نعمرو. هادشي اللي عطاونا الريزولتا، عطاونا البرودوي دو سيسيون، عطاونا لا فالور نيت دامورتيسمون ديال لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. دونك هادشي اللي عطاونا حنا خصنا نعمرو الباقيه. دونك دوتاسيون ديكسبلوطاسيون ناخدو هذا يكون حدانا. دونك دوتاسيون ملي غنجيبوها بيان سور عندنا extrait de tableau d'amortissement. ها هو هذا immobilisation en non valeur les immobilisations corporelles. شحال عندنا؟ غادي ناخدو الكالكولاتريس ديالنا وغادي نحسبو 42000 درهم اللي عندي في الطابلو الاولى ها هي، زائد 378500. دونك هذا هو l'amortissement dotation d'exploitation اللي عندي. اذا غادي ندير هنا 420500 دوتاسيون فينانسيير. غادي نجي لهنا ها هي عندي في الطابلو الاخر ديال البروفيزيون. ها هي غنشوف هاد الجوج الاولين عندي فينانسيير بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف ايموبيليزي. ها هي فينانسيير عندي 12450. دونك غادي نجي نحطها هنا 12450. دوتاسيون نون كورونت ها هي عندي تحت منها، شو ها هي هنا ها هي نون كورونت. دونك هي 27000 درهم. reprise d'exploitation. دونك نشوفو الريبريز ديكسبلوطاسيون. ها هي البلاصه ديال الريبريز، ها هي هادي. نشوفو واش عندي شي حاجه ديكسبلوطاسيون. ريبريز ديكسبلوطاسيون ما عنديش بالنسبه لجوج الاولين. اذا غادي نجي حيت انا دابا في الكاف كنخدم ديوغابل، دابا انا خدام ديوغابل، هذا راه لاكتيف سيركولون دونك ما عندي ما ندير به. اذا ما عندي والو غنخليها خاويه. الفينانسيير روبريز عندي 6650 و نون كورونت شنو عندي 7500. 7500 غادي نجي ندير هنا. دابا خصني نحسب لاكاف ديالي. كيفاش غنحسب لاكاف؟ حنا كنعرفو ان لاكاف اش كتساوي الريزولتا زائد دوتاسيون ديكسبلوطاسيون زائد دوتاسيون كاع لي دوتاسيون كنزيدو زائد دوتاسيون نون كورونت و كنقص لي ريبريز. دونك ناقص الريبريز ديالي اللي عندي فينانسيير هادي ناقص الريبريز الاخرى و كنقص البرودوي سيسيون و كنزيد لا في ان ا كنزيد لا في ان ا. دونك شحال غتعطي
الوغ لقينا لاكاف ديالنا. نمشيو للسؤال اللي وراه. السؤال اللي وراه قال لنا présenter le tableau d'exploitation différentiel simplifié. Donc tableau DED simplifié. Donc DED غادي نجي نديرو هنا. دونك سامبليفي انا ما غنحتاجش هادو وما غنحتاجش هاد الكالكول هذا. دونك سامبليفي غنحط غير لي مونطون البورسونتاج. دونك الشيفر دافير ملي غنجيبو ها هو الشيفر دافير عطاوه ليا. شفتوه الشيفر دافير ها هو هنايا. اذا غنجي شحال كيساوي 6,450,000. فوالا. عندي من وراء عندي الكو فاريابل منين غادي نجيبو؟ شنو عندي عاوتاني؟ عندي هنا قبل من نشوف الكو فاريابل غنجي للريزولتا كورون. الريزولتا كورون راه هي كاينه لتحت. هي هنا غنديرها 1,281,000. فوالا هادشي اللي عندي في هاد الطابلو. غادي نجي للريزولتا كورون او فوين غنجي للكو فاريابل. شنو قالوا لي عليه الكو فاريابل؟ شوفوا هنا في 5 انفورماسيون كومبليمونتير قال لك لو طو دو كو فاريابل اي دو 65%. دونك انا كنعرف ان لو طو ديال الشيفر دافير هو 100%. اذا عطاوني هما هذا هو 65%. هو 65% وهذا هو 100%. دونك دابا انا عارف ان هذا هو 65% ديال هذا المونطون هذا. اذا شنو غادي ندير؟ غادي ناخد 6,450,000 وغنضربها في 65% وغنقسمها على 100%. دونك شي ما درتو بحال قسمت على واحد. اذا هي 4,192,500. اذا غنجي هنا غندير 4,192,500. غادي نجي لا مارج سور كو فاريابل باش غنلقى عندي جوج ديال الطرق. يا اما ناخد هادي موان هادي غتعطيني 2,257,500 او نلقى لوطو هو الاول اللي هو هذا موان هذا وناخد هذا المونطون نضربو في 35%. دونك ناخدو داك المونطون ها هو باقي عندي هنا ونضربو في 35%. 35 شحال غيعطيني؟ غيعطيني 2,257,500 هي اللي لقيت هنا. دونك عندي جوج طرق. يا اما نلقى لوطو هو الاول ونضربو في هذا او نشد شيفر دافير ونقص منه لو كو فاريابل. دابا لو كو فيكس اش كيقول لي؟ اش كتقول لي القاعده؟ كتقول لي ان هذا ناقص لو كو فيكس مارج سور كو فاريابل ناقص كو فيكس كيعطيني ريزولتا كورون. دابا انا عندي العكس. اذا غناخد هذا ونقص منه الريزولتا اللي هي 1,281,000 غتعطيني شحال كتساوي كو فيكس هو 976,500. فوالا. دونك هنا ساليت الطابلو ديالي. نمشي للسؤال اللي وراه. السؤال اللي وراه شنو قالوا لي؟ قال لك 3A calculer le seuil de rentabilité. Donc seuil de rentabilité اش كيساوي؟ seuil de rentabilité انا كنعرف عندي قاعده ديالو كتقول لي ان ندير هنا ثالثا seuil de rentabilité كيساوي le coût fixe على le taux de marge sur coût variable. دونك غادي نجي لو كو فيكس شحال عندي؟
وفيكس انا حاسبه هو هذا، هو 900، هو هذا 976 و 500، وغنقسمها على لوطو ديال لا مارج سور كو فاريابل. ها لا مارج سور كو فاريابل، ها لوطو ديالو، غنقسم على لوطو ديالو. شحال غتعطيني؟ غتعطيني 2,790,000. دونك هذا هو سوي دونطابيليتي. غادي نجي للسؤال اللي وراه، قالك ديتيرميني لا دات de réalisation du seuil de rentabilité. Donc la date de réalisation في من نسمع هذا السؤال نعرفهم انهم باغيين البوان مور. دونك غادي نجي هنا غادي ندير البوان مور بي. دونك بي اش كتساوي البوان مور؟ اذا البوان مور ديالي اش كتساوي؟ القاعده ديالي اش كتقول لي ديال البوان مور؟ هي seuil de rentabilité فوا، ديرها بين قوسين، seuil de rentabilité فوا عدد الاشهر اللي غتخدم عندي انا هاد الشركه هادي. شنو قالوا لي؟ قالك لو chiffre d'affaires est réparti régulièrement sur 11 mois. L'entreprise ferme le mois de mai. يعني هي كتخدم هاد لونتربريز كتخدم غير 11 شهر في العام، يعني كتسد، هي كتاخد كونجي في شهر 5. اذا غادي نضربها في 11 شهر، وبعض المرات كنضربها في 12 شهر على حسب. ديما هاد لافراز خصهم يعطيوها ليا مقسومه على شيفر دافير. دونك شنو كتساوي؟ غادي نجي نحسب هنا. دونك قلنا هي سوي دو رونطابيليتي اللي هو هذا فوا 11 ديفيزي على الشيفر دافير اللي هو هذا. شنو غتعطينا؟ غتعطينا 4.75. دونك 4.75 الى ماجورينا غتكون 4.76. فوالا هذا هو البوان مور. دابا خاصني لا دات. بما ان البوان مور عطاتني شحال؟ عطاتني 4.76، يعني 4.76 موا، يعني 4 شهور و 76.76، 4 شهور فاصلة 76. اذا شنو خصني نعرف؟ خصني نعرفها ان هي 4 موا اي شحال من نهار. عندنا 0.76، غناخد 0.76 ونضربها في 30 يوم. شحال غتعطيني؟ غتعطيني 22 فاصلة، دونك 23 يوم. غنحسبها 23 اي 23 جوغ. اذا لا دات امتى؟ شوفوا معايا مزيان هنا. دونك انا الا قلنا انها دونك 4 شهور و 23 يوم، يعني كيفاش غنحسبها انا؟ يعني شهر 1 وشهر 2 وشهر 3 وشهر 4، وخاصني 23 يوم. ديك 23 يوم يعني شهر 1 وشهر 2 وشهر 3 وشهر 4 و 23 يوم في شهر 5. عاد نبدا نحقق انا البينيفيس ديالي. ولكن هنا خصني نرد البال، هما راه قالوا لي لونتربريز فيرم لو موا د ماي، يعني هما في شهر 5 راه ما كيخدموش. فاهمين؟ ها هي فين مكتوبه شهر 5 راه ما كيخدموش. اذا ديك 23 يوم اللي في شهر 5 راه غتمشي حتى لشهر 6. اذا شنو هي لا دات د رياليزاسيون د بينيفيس؟ هي لو 23 6 من العام ديالها اللي هو مثلا انا عندي 2018. دونك هنا هذه هي لا دات de réalisation de bénéfices. Interpréter les résultats obtenus. Donc le résultat obtenu شنو غادي نقول؟ غادي نقول ان 2 مليون، يعني هادي هنا غندير سي، غادي نقول ان
هاد 2,790,000. دونك غادي نجي غادي نكتب هادي اي لو chiffre d'affaires pour pour lequel le résultat courant est nul. Donc dimension de rentabilité qu'est-ce qu'on le résultat courant est nul. Donc غادي نجي ل 4. شنو قالوا لي في 4 هما؟ قال لك compléter l'extrait de tableau de redressement et reclassement annexe numéro 5. دونك هاد الطابلو كان على هاد الشكل هذا، كان على هاد الشكل. عطاونا الكريونس، عطاونا التريزوري اكتيف، عطاونا لي كابيتال بروبر و لي ديت ا كور تيرم، وعطاونا هنا بعض المعلومات عليه خصنا ناخدهم. دونك قال لك لا فالور نيت كونطابل دي فري بريليمينير اي دو 56,000 درهم. انا كنعرف ان لي فري بريليمينير كيتحيدوا من لاكتيف ايموبيليزي ومن لي كابيتال بروبر. انا لاكتيف ايموبيليزي ما عنديش هنا، دونك غادي نجي غادي نحيدهم من لي كابيتال بروبر. دونك 56,000. شنو عندي عاوتاني؟ قال لك اون كريونس كليون، واحد الكريونس كليون ne peut être encaissé avant 18 mois. يعني واحد الكريونس عند واحد الكليون ما غتخلص حتى ل 18 شهر، يعني ما غتبقاش هنا. دونك هنا عندي لي فري بريليمينير، هنا لي كريونس. دونك لي كريونس خصني نقصهم مادام غيتخلصوا حتى ل 18 شهر، ما غيبقاوش اكتيف سيركولون. دونك غنقص 9500 من هنا، وخصني نزيدها في لاكتيف ايموبيليزي. انا ما عنديش لاكتيف ايموبيليزي، دونك صافي هادشي اللي عندي. شنو قالوا لي عاوتاني؟ لي تيتر فالور دو بلاسمون، دونك لي تي في بي. لي تي في بي مالهم؟ قال لك دون فالور نيت كونطابل دو 12,000 درهم sont facilement cessibles. donc facilement cessibles غيتباعو دغيا. اذا غنحيدهم من هنا موان 12,000، غنحيدهم من لاكتيف سيركولون وغنديهم للتريزوري حيت غيتباعو دغيا، وغنزيدهم في التريزوري. دونك بلوس 12,000. شنو عندي عاوتاني؟ قال لك اون ديت فورنيسور. دونك عندي فورنيسور، هاد الديت ديال الفورنيسور هادي قال لك انها ساويه 30,000 درهم ايتا ايشيونس دون 2 ans، غنخلصها على عامين. اذا غادا تحيد بيان سور من ديت ا كور تيرم، دونك موان 30,000، وخاصها تزاد في لون اي مويان تيرم. ما عنديش هنا، دونك صافي هادشي اللي غادي ندير. باقي عندي دونك هادي غنهبطو هنا. عندي بروفيزيون، دونك البروفيزيون دورابل. شنو قالوا لي عليها؟ قالك انها فيها 126,000 درهم et juger son objet l'impôt sur les sociétés correspondant est de 39,760. دونك هاد لامبو خصها تخلص. اذا خاصنا نحيدوها لي بروفيزيون كيكونوا في لي ديت ا لون اي موين تيرم. دونك انا هادي ولات دابا دورابل، اذا غادي نحيدوهم من ديت موين اي لون تيرم. و لامبو ديالها خاصها تخلص، دونك غتمشي لديت ا كور تيرم. دونك عندي 39,000 غتزاد هنا و 760، دونك غتزاد هنا. و لا ديفيرونس بينها وبين هاد المونطون هذا غتطلع لي كابيتال بروبر. دونك عندي 126,000 غادي نقص منها 39 و 760. لامبو اللي غتمشي تخلص شحال غتبقى؟ غتبقى 86,240. دونك هاد 86,240
هي اللي غادي تمشي لي كابيتو بروبر. دونك هنا غتولي 86,240. ياك مفهوم شنو درنا هنايا؟ راه غير هاد البروفيزيون هادي ديال 126,000 درهم شنو درت ليها؟ قسمتها، تقسمات ما بين لامبورس باش تخلص وما بين الشيء الاخر غيبقى ليا غادي نخلصو. دونك لامبو ها هي درتها في ديت اكور تايم حيت لامبورس تخلص في القريب العاجل، والاخرى حتى من بعد. دابا غادي نجي لهنا ونشوف شنو غادي نحط. دونك بيان سور هادي شنو كتساوي؟ كتساوي هاد لا فالور بلوس هادي. علاش درت بلوس؟ لان هادي اصلا مسبوقه بسين موا، يعني بلوس وهي موا راه غتنقص، و بلوس هادي. دونك بلوس هادو بجوج راه هما عندهم سين موا، دونك راه غيتنقصوا. ملي درت انا بلوس غيتنقصوا، حيت الا درت موا راه غيتجمعوا. دونك كندير بلوس باش يتنقصوا. دونك فوالا هي 958,500. هنا هي هادي بلوس هادي. هنا هادي بلوس هادي كيف قلنا راه بسين موا بلوس هادي. وهنا عاوتاني نفس الامر، هادي بلوس هادي بلوس هادي. دونك هادشي اللي عندي في الطابلو دو ريدريسمون اي ريكلاسمون. نمشي السؤال ب. calculer la valeur financière des dettes à long terme, à long et moyen terme. دونك هنا نتابعو معايا مزيان. انا باش ممكن نحسب لي ديت à long et moyen terme شنو خاصني؟ راه خاصني نعرف الباسيف كامل شحال كيساوي. خاصني نعرف الباسيف كامل شحال كيساوي باش نقص منه لي كابيتو بروب ونقص منه ديت ا كور تيرم ونلقى ديت ا لون تيرم. ولكن انا ما عنديش التوتال ديال الباسيف، ما عرفتوش. ولكن كنعرف حسب الكونطابيلتي ان التوتال ديال الباسيف كيساوي التوتال ديال لاكتيف. وهنا ها هو شوفوا معايا، هنا ها هما عاطيني التوتال ديال لاكتيف. اذا غادي نجي اش كتساوي التوتال اكتيف موان، وغادي نقص منها لي كابيتو بروبر بلوس ديت كور تيرم. اذا غادي نجي نحسبها دابا ونشوف شحال كتساوي. دونك انا عندي توتال لاكتيف شحال؟ 4 المليون، 4 المليون و 265,000، وغنقص منها هادي زائد هادي. هادشي اللي يخرج ليا شحال غتعطيني؟ غتعطيني 1 مليون درهم. دونك ديت لون اي موين تيرم كتساوي 1 مليون درهم. فوالا. دونك السؤال الاخير 5A شنو قالك؟ calculer et interpréter le fond de roulement propre. Donc le fond de roulement propre اش كيساوي؟ le fond de roulement propre donc هنا 5. le fond de roulement propre انا كنعرف ان الفون de roulement كيساوي les capitaux propres moins l'actif immobilisé. اذا غادي نجي غادي ندير fond de roulement propre كيساوي les capitaux propre moins l'actif immobilisé. إذن يساوي شحال لي كابيتو بروبر هما هادو moins l'actif immobilisé. ها هي عاطينا ليا شو هنا هي 2 مليون و 310,000. دونك غتعطيني 173,000. دونك لانتربريتاسيون شنو غنقولو؟ غادي نقولو ان لي كابيتو بروبر
finance la totalité des immobilisations. دونك غادي نقول لان خرجت عندي 173,000 يعني خرج عندي رقم شاط عندي. دونك غادي نقول ان لي كابيتaux propres finance la totalité des IMO. Donc السؤال B. دونك غنجيو السؤال B ratio de solvabilité. اش كتساوي؟ كتساوي total actif divisé على les dettes ديولي. دونك ديفيزي على لي ديت ديولي غادي نجي نشوف شحال غيعطيني. توتال اكتيف شحال عندي؟ ها هو عاطينو ليا هنايا هو 4,265,000 ديفيزي على توتال ديال لي ديت. انا عندي هاد ديت لون اي موين تيرم بلوس هاد ديت ا كور تيرم. دونك شحال غتعطيني؟ غتعطيني 2.39. دونك 2.39. لانتربريتاسيون غادي نقول ان l'actif de l'entreprise peut permettre de rembourser plus de 2 fois sans dette. يعني راه l'entreprise شحال خرج ليا ملي شديت قسمت لاكتيف على لي ديت عطاتني 2 مرات. يعني لاكتيف راه ممكن انه يخلص ليا لي ديت 2 المرات. دونك كنقول ان لاكتيف دو لونتربريز peut permettre de rembourser plus de 2 fois sans dette. يعني راه ممكن انها تخلص 2 المرات لي ديت ديولها. السؤال الاخير سي ratio de trésorerie. donc ratio de trésorerie اش كيساوي؟ ratio de trésorerie كيساوي الكريونس بلس trésorerie actif على les dettes à court terme. إذن غادي ندير عندي ratio de trésorerie à échéance كيساوي قلنا ندير القوس ديالي كيساوي créance plus trésorerie actif divisé sur les dettes à court terme. ونجي نحسب تساوي حل القوس ديالي ها الكريونس ديولي بلوس ها هما تريزوروري اكتيف ديفيزي على لي ديت ا كور تيرم اللي هما هادو. شحال غتعطيني؟ عطاتني 1.56. دونك شنو كنلاحظ انني خديت الكريونس والتريزوروري وقسمتهم على لي ديت عطاتني 1.65. يعني ان التريزوروري زائد الكريونس راه كبر من لي ديت. ملي عطاتني 1.56 يعني راه كبر، وبما انه كبر اذا راه ممكن ان يكوفري ليا لي ديت ديالي الكريونس والتريزوري ممكن انه يكوفري ليا لي ديت ديالي. دونك هادشي اللي كنقول في الانتربريتاسيون ديالي. دونك كنقول ان لي ديت à court terme peuvent être remboursées par les créances et la trésorerie active de l'entreprise. دونك حتى هنا نكونوا سالينا الامتحان. بالنسبه للناس اللي عندهم راتراباج الله يسر لكم في الامتحانات ديالكم، وغير عاودوا خدموا هذا الامتحان هذا راه يكون خير ان شاء الله. دونك الى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. في امان الله.